مساء الخير عليكم البنات، كيف الاحوال؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم مرة اخرى مع فيديو جديد ووصفه جديدة. اليوم جبت لكم تحلية ساهله مهله ولذيذه ودغيا كتوجد. وقبل ما نبدا في تحضير الوصفة، الا كنتو اول مرة كتزوروا القناة ديالي ما تنساوش الضغط على الزر الاحمر اسفل الفيديو s'abonner او subscribe وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي. الى عجبكم الفيديو كنتمنى ديروا لي j'aime وتخليو لي commentaire وتشاركوه مع الاصدقاء والمعارف ديالكم. نبداو على بركة الله الوصفة. غنحتاج جوج كيسان ديال عصير الليمون، سكر سنيده على حسب الحموضة ديال الليمون، انا درت 4 ديال المعالق كبار، 3 ديال المعالق ديال النشا اولا مايزينا، كنطربهم مزيان بالطراب اليدوي. تيتجانسو وكنخوي الخليط في كاسرونه ونديرها على عافية مهيله وانا كنخلط حتى يعقد. غندوز باش نحضر الكريمة ديال الفاني. غنحتاج فيها جوج كيسان ديال الحليب، سكر سنيده على حسب الذوق، انا درت 4 ديال المعالق كبار، sachet ديال الفاني و3 المعالق ديال النشا. حتى هو كنطربو مزيان بالطراب اليدوي. وكنديرو حتى هو في كاسرونه فوق عافية مهيله حتى يعقد. voilà هما عقدوا ليا بجوج، نتوما كتشوفوا الكريمة ديال الليمون والكريمه ديال الفاني. وجبت هذا ال moule هذا، غنرش شوية ديال ال vermicelle، بغيتو ديروها ما بغيتوش بلاش. وكنبدا كندير معلقه من كل حاجة ولا من كل كريمة، معلقه وانا غادية هكا. voilà درت المعلقة ديال الكريمة ديال الفاني، دابا غندير معلقه ديال الكريمة ديال الليمون اولا البرتقال، حنا كنقولوه الليمون ولكن في الشرق كيقولوا ليه البرتقال. voilà كما كتشوفوا غنحرك ال moule ديالي شوية باش ينتشر مزيان في القاع ديال ال moule. voilà كما قلت لكم معلقه من كل كريمة وانا غادية. وكنستمر هكا تنكمل كاع الكمية ديال الكريمة. voilà هي ملي كملت كاع الكريمة، كريمات بجوج درتهم نتوما. غنخليها تدفى شوية على جنب تتبرد شوية، عاد ندخلها الثلاجة حتى تبرد مزيان. وها هي فاش قلبتها في الطبسيل، خرجتها من الثلاجة بردات مزيان وقلبتها في الطبسيل، نتوما كتشوفوا كيف تتجي. وزينتها بشوية ديال صوص الشوكولا نتوما. ودرت هاد les boules de chocolat، وكما كتشوفوا مع الصهد ديال البوله هذيك صوص الشوكولا سحت ليا شوية ولكن ماشي مشكل. وكما قلت لكم زينت دوك les boules de chocolat البيضين والقهويين والكحلين، هانتوما كتشوفوا كيف تتجي. هاني قطعت واحد الطريف باش تشوفوا كيف تجي من الداخل، كيبانوا فيها دوك الطبقات ديال الكريمة ديال الليمون ديال الفاني كما كتشوفوا. انا نتوما قربتها لكم. كتجي crémeuse هانتوما، دوك الخطوط ديال الكريمة ديال الليمون عطاها واحد المنظر زوين. ساهله ما فيهاش بزاف ديال المقادير وما كتاخذش ليا الوقت بزاف. انا وجدتها بالليل وكليناها مع السحور، هي خاصها تبرد مزيان. هانتوما ممكن ديروا الكريمة ديال الشوكولا عوض ديال الليمون او العكس، على حسب اللي حبيتو. كنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. ممكن ديروها في مولات فرديين اولا ديروها عائلية بحال انا كما درت في مول كبير. كتجي رائعة في المذاق وحتى في المنظر. ممكن تزينوها نتوما باي حاجة عندكم متوفرة عندكم في الدار. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. الى اللقاء.